6 امطار شوف شلون غايتها، كلش غاث امريكا بعبايتها. الله، يقول لك ترامب اسبوع صار له ما ذاك التمن. السلام عليكم، شلونكم حبايب؟ ان شاء الله بخير. كما طبعا يقول مستقيم رهيبه. طبعا شوي وجيكم memes اليوم ما سويناه على جاسم، اعطانا اياه بوني. يعني بوني دز لنا هواي فيديوهات، اضافه الى بعض الفيديوهات من صديقي، وانا جمعتهن بدون ما اباوع عليهن، هيك طقطقتهن و نشوفها قدامكم. طبعا ترند مال 6 امطار، عيني ما ادري شنو الموضوع، ترنداتنا سخيفة والله. ترند 6 امطار وترند البتيز ها، خلينا نشوف. يلا يقول لك لا، خلينا like واشترك بالقناة اذا حاب هاي السلسلة تصير يعني اسرع تنزيلها، وشوف قناة ابو عطوان series من شغلات رعب على تحشيش ويا شباب. ما نطول، لا تنسى لايكك واشتراكك، ترى من اكثر من حساب يعني ما يتعبك بشيء ويشجعنا نستمر. 3 2 1. 6 امطار شوف شلون غايته، كلش غاث امريكا بعبايتها. العشق مالتي yes no heart، يعني من اقول لك هالبتيزيا افضلها حتى على المندي. شوف لي اياها نقعانه بالجبن، ايضا نقعانه بالجبن. شنو؟ ال crush طلع مسيحي. قاتله باسم الصليب. أنا إي والله، باسم بال story. الأب والروح والقدس، Jesus، باسم Jesus صلى الله عليه وسلم، عليه السلام ومنه السلام واليه السلام. وحق Jesus. هاي لما اي والله العظيم. شباب، هاي لما وحق تطلع Jesus و Moses. هاي لما تطلع ال crush مالتك مسيحي والله. امطار شوف شلون غايتها، كلش غاث امريكا بعبايتها. السيدة امطار المياحي، نائب رئيس مجلس مفوضي هيئة الاعلام والاتصالات ورئيس مركز سماله. انقتل رسمي، ليش؟ لا، دي يورينا قدراته. إيه، كفو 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 كفو. او شي، طق المعون. طب الكاميرا. ولا احاول ابتسم في وجه الناس في الشغل. والله صدق هاي حالتي اليوم، اليوم من اروح الشغل هاي حالتي، والله صدق، والله صدق. شنو اليوم؟ الاكل ابويا البتيزيا، تعال. يحسسني هاي الاكلة مو بيتزا. رفعت ايدك عشان تجاوب وقام طالب يجاوب نفس اجابتك وطلعت غلط. حبيبي اسالك سؤال، جاوب صراحه، قول عمري هاي هم ماشي واحد قبلي؟ لا والله كلهم عندهم سيارات. متلازمة 6 امطار. 6 امطار شوف شلون غايتها. اي خيرك، وين مسافر؟ والله تركيا شوي نغير جو. توصل بالسلامه، ادعي لنا وياك. وين ادعي لك يا ميماتي؟ وجبة اطفال، خروف كامل محشي على التمر 450 الف، نص خروف محشي على التمر. ازرب على رايك، وينك بليد تقول ازرب؟ ايه شنو ايش بيك؟ ازرب عليك وعلى اشتاقيت لك، كتبت حرفك واني ابكي. نبدي الحنينه يعني روح تزيد الحرف. هو الانسان مو بنسبه، مو بلبسه، لا ولا بجماله. الانسان بعلقه شنو بعلقه، شنو؟ عباس اظن الفصل ليش اروح اختي عرفت انا احبك، راح تقول لهم شنو هذا بطني، شنو هذا، شنو بطني بالفلافل. من تسوي diet يضعف راس جسمك، يبقى راسك كبير. دخل الشاب بعينك وما تبي تعطي الجن فرصة يجمعني. خرب. السلام عليكم، عرفتني منو؟ وعليكم السلام. لا ما عرفتك، ايش بيك؟ انا لهسه توني قلت لك السلام عليكم. جاي تاكل بريان بكل اريحية وغلط اكلت هي لا. انت خلاص حياتك كل ملاهي وتروح. شريك لك، لبيك لبيك الله. استغفر الله، اعوذ بالله، والله حرام شباب، هذا بنش خطيه معذور. استغفر الله العظيم، انتبهوا لك. كنت وتر كلش من حاجة بطنك قمت تخبط، ما قمت ما راسي الا بالتواليت. اسمك شنو؟ ايدي النخوي. لا، قال لي اسمك شنو؟ قال لي ايدي ناخو. ايدي ناخو يعني روح على الحنتكور. دول ما يدرون خلنا ولا. قال له اسمك شنو؟ قال له لا يا الله، لا يا الله. لا يا الله، هذا فاز بطل العالم بالعفاط. ايش رايك نرطوطوط عند بيت المايك؟ اللي بيني وبينك تخطت المسافة. اسم القصيدة لو سمحت، نسيتك ثواني. يلا دزيلي ال location مالتي في نهر دجله، وين قاعد ابقى على امور. That one friend، هذا صديقك اللي ما يشوف الا بالنظاره. يعني كل مرة تروح تمر ليش تريد منهم؟ شو تريد؟ ونس لهالدرجة يجي يونس. اقول زنوبه ها حماد راح يجون ابوي وعمتي يقتلون. ليش شكو روح لك من هاي. حبيب مهدي، اكو واحد غمزته جسرقي والله كويس بالانستا وتحت تلفزيون تابع اخبار عوف العراق. I'm hungry. I'm Batman. بعد قرايبك قرايبك بيوم النتائج، ها شلونك؟ دز رقمك بالامتحان. احاول مال البصرة والسمك، اي اعرفها. ست امطار، شوف شلون غايتها. هاي فاجأتني. كلش غاث امريكا بعبايتها. قال الله. عقبالك. شرفتني. انا اشرف. عاش من شافك. الله يشوفك. استغفر الله. صحة وعافية. امك حافيه. تويتر يجيك وانت تحاول تمشي فلوس بشكل قاعد دم علي. هاي كنا هيك. خرب يومك محمود. لا، هذا واحد حيوان مركز مع هاي. الحيوان واقف بالنص. لا لا، انت. اخيرا لقيت المقطع الاصلي. اتكلم عنك. شنو؟ صداع صداع. شنو فيك؟ صداع. صداع؟ ايه. اخذ بنادول. ضاعت من الدوقة، هاي اعرفها. لا ينهدم الدور الثاني، لا ينهدم. صداع صداع. صداع صداع؟ ايه، صداع. فيك صداع؟ ايه. صداع جتني دوخة، صداع جتني دوخة، صداع جتني دوخة، صداع جتني دوخة. ترى من دوخة. يا ثور يا ثور. يا بقرة يا بقرة. يا حبيبي، قاعد اكلمك. انا معجبك من زمان احنا شيء ليش خجلت صح؟ لا، اذا شفت فلوس مالتك وجه. حتى الطاطل شكله يكسر الخاطر. طينا بلف بلف. يقول شو تحكين صديقاتك عني؟ إيه، طالعين بشخصية بطل وشرير، مين لك شخصية بزر؟ علاوي يا صغيرون، حبك انا مفتون، علاوي يا صغيرون، حبك انا مفتون. هاي النشيد الوطني مال العلة. تالي اصبحت مجنون، يا علاوي يا علاوي يا علاوي، تحية العين يا علاوي. علي كاتات نفسن علي، بس انا ما معبر ولا معترفهم ولا حتى طخيت اليوم. كل ما اريد اطلع من العراق تجيني عروض مغرية ربع. فممكن انه احنا لابسه نسوي mix قمصرون بين سحبة من اطب للحمام وتطفي ال Charger الكهرباء. وحديه البي ام. انا برقبتي سبعه، من يعيشهم؟ قد برقبتك؟ سبعه. هي وينها رقبتك اول هين؟ اجيب حمص، تعال يا عمر حمص، ليش قدامي؟ يعني انت بيلي تبي انا علمك ادب سيز وينك والغزل حبيبي نطلع وياك، طلعي بس انا بضل وياك ضلعي، بس يعني كلهم طلعوا ضلعي بس. شكل صاحبك من واقف الجدية واستغرب ليش تاخذ كل شيء مزح وضحك. انت مستانس صاحبك كله بعد ما قال لك 5 دقائق واجي. يا رب ربنا يضرب الموت. لحظة عشان يا جماعة الماي كرافت المهكرة في التليفون خطية مرات تشتغل عليه. بدمي بكتب كلامي وبوح مسرح بتخيل. هذا مش على فايته مني الفاية، ليش تغلط وجهنا عالم امك الحافي صدق بعيد تمشي وجهنا. Why you do this? Why everybody? قد نجمات السماء شايل لك القلب. راسك بعد ابوي بعد شايفين بتوقعوا بعد يشوفك، حرفيا الفرحة اقوى من الالم. انت خبر صاحبك تقول تعال عندي عركة، يجيك ويقول لكم كيكة صاحبك بقول لك وصلت على طيب، محتاج فلوس بشر ورا اخوك، محتاج 200 الف خشرب. okay شباب، ان شاء الله ربع عجبكم فيديو. لا لا، صراحة فيديو قوي قوي، خصوصا الست امطار وعندكم البيتيز زين اقول بيتزا يعني. المهم جماعتنا ذا ما ايه وهاي شغلات تصعد ترند، يا سبحان الله. يا شباب، وصلنا لنهاية الفيديو، خلينا لكم اشترك اذا ضحكت امانه عليك، وان شاء الله ربي الموفقيه والنجاح.